السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. نسأل الله يا رب يكون الجميع في خير وفي نعمة. إخواننا الله يبارك في الجميع، المكان اللي كان فيه الخلية دي كان فيه خلية مكذبة، كانت عبارة عن بروازين أو 3 براويز، كانت تقسيمة جديدة وحدث فيها تكذيب. طبعا الله يبارك في الجميع جبنا خلية قوية عبارة عن 6 براويز اللي هي ديت، قفصنا على الملكة اللي فيها ملكة النظامية، من ثم شلنا الخلية اللي هي البروازين اللي فيها تكذيب ونفضناها ربما يكون على بعد 5 متر. تمام. وبالتالي طبعا النحل عاد مرة أخرى للخلية دي زي ما انتم شايفين، يعني نقدر نقول هي عملية ضم. تمام. ولكن نفضنا النحل بعيد. طبعا النحل زي ما انتم شايفين هيخش بدون ما يحدث أي قتال، سواء ما بين النحل اللي جاي من بره أو النحل اللي جاي في الخلية دي. طبعا الخلية دي اللي فيها الملكة النظامية مقفصين على الملكة النظامية. طبعا ربما يكون في جزء من النحل هيروح على الخلية اللي قبليها زي ما انتم شايفين، برضو داخل بطريقة طبيعية. تمام. ربما يكون برضو قليل من النحل ولا حاجة هيجي على الخلية اللي بعديها. تمام. برضو نفس الشيء، الأمور كويسة. طب هو عامة طالما بيتوزع النحل بيتوزع في المنحل بتاعي، تمام، مفيش أي مشكلة. تمام. طبعا أوريكم مكان ما أنا نفضتها. في المكان ده ربما يكون شايفين بقايا من النحل. تمام. طبعا يعني هيعود معظمه. تمام. حتى بما فيه هيعود الشغالات اللي بتضع تكذيب. تمام. ولكن لما هتعود الشغالات اللي بتضع بيض فيه تكذيب، الخلايا اللي هي نقدر نقول فيها نحل نظامي، يعني لما تعود شغالات اللي بتضع بيض تكذيب في الخلية هنا أو مكان الخلية الأصلي اللي هو هنا، تمام، النحل نقدر نقول هيتعامل معاها. تمام. ليه؟ لأن في قوة نحل جوه ماشية مع ملكة نظامية، فبالتالي مش هتسمح للشغالة اللي بتضع بيض تكذيب إن هي تتمكن أو تتملك داخل الخلية. تمام. يعني مقصود الكلام الله يبارك في الجميع إن الشغالة اللي بتضع البيض مكذب هيكون عندها القدرة وهتطير تاني وهترجع. تمام. سواء تخش الخلية دي سواء تخش الخلية اللي قبليها أيا يكن، ولكن النحل هيتعامل معاها. تمام. حبينا بس نقول على الشيء دوت الله يبارك في الجميع بأن النحل طبعا هيتعامل معاها. تمام. والله يبارك في الجميع. ربما ممكن مثلا نيجي بعد 5 دقايق، ربما بعد 10 دقايق، بعد ساعة نلاقي بعض النحل هنا ربما يكون تم قتله، بس هيكون كمية بسيطة، يعني ممكن مثلا 2 3 4 نحلات. دول ربما يكون النحل اللي هو نقدر نقول بيضع بيض أو الشغالات اللي بتضع بيض تكذيب، فيبقى الأمر عادي. تمام. طبعا ربما يكون الحمد لله داخل الخلية الأمور ممتازة. تمام. والدليل ان النحل سامح للنحل اللي جاي يخش من فتحة السطح. طبعا الله يبارك في الجميع. الملكة اللي متقفص عليها في الداخل دي، تمام، ممكن نقول هنفرج عليها بكرة. تمام. في واحد ممكن يقول لك انا بعمل الموضوع ده وما بقفصش على الملكة، مفيش مشكلة، بس احنا بنحاول نأمن الملكة بتاعتنا. انا لما اقفص على الملكة 24 ساعة مش هخسر حاجة، مش هخسر شيء. تمام. افضل من ان انا اغامر ولا قدر الله يتم قتل الملكة. تمام. طبعا ممكن واحد تاني يجي يضم الخلية المكذبة يضمها على خلية جنبها قوية، يعني فرضا ان دي خلية مكذبة. تمام. ممكن ان انا اجي اضمها على خلية قوية على طول جنبيها، مفيش مشكلة. بس احنا بنتكلم ان سواء ضميت مثلا عن طريق الجريدة، ضميت عن طريق مثلا التدخين، ضميت عن طريق انك انت نفضت النحل بعيد وخليته يتوزع على المنحل بتاعك، كلها في الاخر نقدر نقول ضم، او في الاول وفي الاخر انت هتستفيد في النحل بتاعك داخل منحلك. تمام. دي اهم شيء، ان النحل في الاخر داخل منحلك انت تستفيد منه. فنسال الله يا رب التيسير للجميع. نتمنى يكون بس المعلومه ديت وصلت للاخ المبتدئ. طبعا الله يبارك في الجميع. النحل اللي بيعود كله في اي خليه ما بينه وما بين النحل الاخر لا يحدث قتال. تمام. ليه؟ لأنه هو داخل الخلية نقدر نقول بأمر عادي، ما هوش داخل يسرق، ما هوش داخل يهجم. تمام. طالما النحل الحارس شايف إن اللي داخل دوت نقدر نقول ما فيش منه مشاكل أو ما فيش منه خوف،
بيسمح له كذلك بالايه؟ بالعبور او بالدخول. تمام. الله يبارك في الجميع، ونسال الله يا رب التوفيق للاخوان جميعا. طبعا ربما بس هوريكم حاجه قبل ما اقفل الفيديو. دي طبعا الخليه اللي كان فيها التكذيب. تمام. زي ما انتم شايفين. طبعا اللي انا هعمله دلوقتي ان انا هنفض الخليه دي تاني، وبعد هنفضها احاول اشيل الخليه نفسها في مكان بعيد، لان النحل ربما جه للمكان بتاعها، نقدر نقول بسبب الريحه بتاعه الخليه دي. تمام. فالنحل جه استعلم عليها. تمام. فاللي انا هعمله ربما يكون دلوقتي ان انا انفض النحل اللي في الخليه ده. تمام. ومن ثم اشيل الخليه دي ابعدها في اي مكان بعيد، او اقفلها مثلا، اقفل الغطا بتاعها ومن ثم فتحه السروح، على اساس ان معظم النحل يعود للخليه الايه؟ يعود للخليه بتاعته، او نقدر نقول يتوزع على المنحل. تمام. ده اللي احنا ربما يكون عاوزينه. تمام. ربما اقفل الخليه دي باي غطا، وطبعا من ثم النحل يعود مره ثانيه. الله ييسر لحل الجميع، ومشكورين شكرا جزيلا.